السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، مرحبا بكم في les coulisses تاع l'album Catastrophe chapitre 1. كيما فهمتكم déjà، Catastrophe chapitre 1 و chapitre 2 c'est le nouvel album تاع لطفي دوبل كانون اللي ان شاء الله راح يخرج ان شاء الله في فيفري باذن الله، حسب تصريحات l'éditeur. وين تروح تسمع خير، جيب الموس جيب الموس، في كل دورة تسمع خير، جيب الموس جيب الموس، في كل quartier تسمع خير، جيب الموس جيب الموس، في كل عركة تسمع خير، اليوم تموت اليوم تموت. درت chapitre 1 ودرت chapitre 2، وال chapitre 1 راح يكون ب le même esprit تاع وقت كاميكاز، وقت la Camorra. C'est un cadeau نمدوه les fans تاعي، parce que chaque fois يقولوا لي يا لطفي دير لنا كيف بكري، دير لنا كيف بكري، كيف تاع بكري، فيه الحماس تاع بكري، la rébellion تاع بكري، فيه هذوك les sujets الملاح، même le flow، même le style خليته كيف تاع بكري. ومن بعد ان شاء الله نديرو Catastrophe chapitre 2 اللي فيه les sons جدد، la sonorité جديده، la mode، اللي حبوا les techniques واللي حبوا les styles. Donc حبيت ندير نسيباري chapitre 1، chapitre 2، ونخلي chapitre 1 cadeau les fans تاعنا en souvenir ليامات اللي درناهم في كاميكاز و la Camorra. كل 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 ينادي على ضيوف بالعقار، ينادي على الراس، ينادي على ضيوف بالعقار، ينادي على الراس، زيد زيد كاميكاز، ينادي على ضيوف بالعقار، ينادي على الراس، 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 كاميكاز، ينادي على ضيوف بالعقار، ينادي على الراس. معليش معليش. هاي معايا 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 معايا. الولادة حالة الكثير حبتين وراها الخير، يشوف يقول العمر واليامات ولاد غير في السكة ديما في السكة ديما. يعني شحال من واحد يراد وراح بالمية، وكلمة أحلى دنيا غير بالعقل باليدية، والفكر طاير والناس تحكي والشيخ بالعربية وديما نهز تحكي. راح تشوفوا bien sûr في les vidéos هذوما ان شاء الله plusieurs étapes تاع la réalisation تاع الالبوم، يعني تاع الانتاج تاع الالبوم. راح تشوفوا les prises de son، la prise de son، راح تشوفوا شويه ميكساج، راح تشوفوا كيف نكتبوا les paroles، راح تشوفوا استوديو اللي خدمنا فيه، راح تشوفوا quelques extraits من les clips، راح تشوفوا ونفهمكم وعلاه خيرت tel و tel sujet، نخيروا غنايه ولا زوج ولا ثلاثه ونحكيو عليها وعلاه خيرت هكا وعلاه خيرت هكا. عادي كتشوفني قالق نشكي للرب العالي، كل عامل علمي عاني عمايل التعليم العالي، العوج ولا عادي والعرب ولا روتين بالتدراح والمعاني. Très intéressant parce que jamais درتها، والناس يحبوا يخشوا les détails والكواليس و les coulisses surtout تاع الالبوم. وعلاه مش ملدين بالاقامه الجامعيه، الحاله كارثيه تقول مكه في الجاهليه، وضعيه مأساوية هاد المعنيه، ظهرت لي راهي مكفوفه راهي عوره ولا معميه نديفوندي. Donc ننطلقوا معنا، وان شاء الله كل يوم ولا كل يومين نديروا حلقه épisode جديد، ونخاطر نشوفوا كيف نسجلوا، خاطر كيف نديروا ماكات، خاطر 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 باش نبقاو ديما en contact مع بعضنا. Donc ابقاو معنا، c'est toujours les coulisses تاع l'album Catastrophe دوبل كانون 2013.